السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا رجعت معاكم، غندير معاكم هاد دانيت منزلي. العود فاش كنشريوه من برا غنصوبوه في الدار، كيجي زوين بهاد المقادير اللي غندير معاكم. عندي هنا نص لتر ديال الحليب، وعندي معلقه كبيرة ديال سنيده ونص، تقدروا ديروا غير معلقه وحده، اللي ما يبغيش الحلاوة بزاف ديري معلقه وحده حيت الوصفة فيها الشوكولاط. معلقه ونص هنا ديال السنيده، معلقه كبيرة، ومعلقة وحده ديال الدقيق ال force. الا درتو النشا راه غادي تجيكم ما غيجيكمش crémeux. ال force كيخلي هذاك دانيت كيجينا crémeux بحال اللي في الحك تماما. عندي معلقه هنا ديال الكاكاو المر البني ماشي داك الكحل. وعندي تما 70 غرام ديال الشوكولاط كالا. المهم راه 10 الشوكولاتات تما وازنين 70 غرام، 10. وعندي كاكاو ديال الشوكولاط. وهنا غادي نبدا معاكم. غادي نديرو الحليب، بسم الله. نديرو السنيده، غنديرو هاد الفورص. راه بالفورص كتجي احسن من النشا. نديرو هاد الفلو. غادي نخلطو هاد الحليب مع هاد النواشف ميبقاش محبب لينا. انا غادا نديرها طيب حتى تبدا كتقال واحد شوية، ماشي تقال بزاف كاع حيت هي فيها الفلو وما مقاوينش فيها النشا. داك الدقيق راه معلقه كبيرة عامرة، وراه غنوريكم القوام كيفاش غادا تولي ونطفيو عليها البوطه. انا مشعله عليها غادا تنطيبها. عاد نديرو الشوكولاط هو الاخر. هادو هما الفنجانات الكويسات اللي غنديرها فيهم. ديال التحلية كيكون بحال هكا، ما كيكونش خاتر حيت فيه معلقه عامرة كبيرة ديال الدقيق، ما فيهش جوج معالق ولا ثلاثة، وفيه الفلو. وغنديرو فيه داك الشوكولاط هو اللي غادي يجي القوام هو هذاك في الاخر ملي تبرد ان شاء الله. دابا راه غندير هاد الشوكولاط هذا كما قلت لكم راه 10 الشوكولاتات، تقدروا ديروا غير 8، غير تقدروا ديروا اكثر ماشي مشكل، تقدروا ديروا حتى 100 غرام. صافي دابا راه داك الشوكولاط راه داب وتميلونجا. غنعمرو دابا في هاد الكويسات. بسم الله. شاطت شوية غنديرو تا هو في شي كويس. غادي نخلي دابا هاد دانيت كيبرد هنا فوق البوطاجي حتى تحيد منه ديك الحرارة، وعاد غندخلو للثلاجه. نتلاقى معكم في صحن التقديم. ها هو دانيت برد الثلاجة، جا زوين تبارك الله. نص لتر ديال الحليب راه عطانا هاد 4 الكويسات وداك الشوي اللي في الكاس اللي بقى في الثلاجة. المهم راه كتجي زوين، كيجي زوين هاد الدانيت والله العظيم الا كيجي بحال ديال المحلابه او احسن كاع. المهم هاد الدانيت ديروا فيه ال force في بلاصة النشا، ما ديروش النشا راه حيت ملي كديروا ال force كيجيكم القوام crémeux بحال هكا. هانتوما كيف ما كتشوفوا. كيجي القوام كريمي كيف ما دانون اللي كتاكلوه، اللي كتاخذوه دانيت بحال هكا كيجي، بحال كيجيش داير بحال ال flan. الا درتو فيه النشا راه غيجيكم بحال ال flan، وحنا بغينا دانيت. هذا راه دانيت بحال كتاكلي في دانيت ديال الحانوت، وحسن كاع، كيجي زوين. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.